السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير. غادي نشوفوا هذا l'exercice. Donner l'équivalence simple pour les fonctions suivantes. Première, 2x exponentielle x moins racine 1 plus x 4x moins racine 1 plus 6x à la puissance 2 au 0. باش نديتيرمينيو هاد l'équivalent، يعني l'équivalent هنا يعني عندي لا فونكسيون مثلا f de x équivalente لواحد الفونكسيون g de x فوازيناج زيرو. دابا بغيت نقلب مثلا الى رمزت هذه f de x خصني g de x كنقلب على لا فونكسيون g de x. كي غندير نقلب نلقى هاد لا فونكسيون. شوفوا بالنسبه ديجا شفنا ديفلوبمون ليميتي، شفنا ديفلوبمون ليميتي وفوازيناج زيرو مزيان. غادي نشد هادي ندير لي ديفلوبمون ليميتي الوردر وبعد فوازيناج زيرو. المشكل عندي في اللوردر. بالنسبه للفونكسيون الا بغيت نديتيرميني لا فونكسيون ايكيفالونت مثلا واحد الفونكسيون، شوفوا اكبر بويسونس عندكم هنا، اكبر بويسونس هو شوفوا عندي اكس لا بويسونس 1 4x عندي اكس كاري، يعني اكبر بويسونس هو 2. هاد 2 زيد عليه واحد يعني تولي 3، يعني ندير ديفلوبمون ليميتي لهاد الفونكسيون الوردر 3 وفوازيناج زيرو. المهم صعيب نشد هاد لا فونكسيون كامله نديرها في ديفلوبمون ليميتي، وانما غادي نفرق نشد هاد لا فونكسيون هادي شنو هي 2 اكسبونونسيال اكس ايكال. وحنا ديجا شفنا بلي اكسبونونسيال اكس هي 1 بلس اكس بلس اكس كاري sur 2 فاكتوريال بلس x à la puissance 3 sur 3 فاكتوريال بلس شفنا حتى x à la puissance 1 sur 1 فاكتوريال بلس لو ريست اللي هي x à la puissance 1 fois epsilon de x. هذا ديجا شفناه في ديفلوبمون ليميتي. دونك انا خدام الوردر 3 ملي جبتها عندي 2 بلس 1 وفوازيناج زيرو. اصلا هذه ديفلوبمون ليميتي ديال فونكسيون اكسبونونسيال اكس وفوازيناج زيرو، يعني غادي نوقف حد لوردر 3. هي لوردر 3 حتى لهنا، يعني 2 فاكتور 1 بلس اكس بلس اكس كاري sur 2 فاكتوريال بلس x à la puissance 3 sur 3 فاكتوريال بلس لو ريست اللي هي x à la puissance 3 fois epsilon de x égal نديرو هكا جوج fois exponentielle x égale 2 plus 2x 2 مع هادو غتسامبليفيي تولي x كاري بلس 3 فاكتوريال هي 6 2 sur 6 هي x à la puissance 3 sur 3 بلس لو ريست اللي هي x à la puissance 3 fois epsilon de x. هادي نديروها ليه الكادر هكا. دابا غادي نجي تشد هاد لا فونكسيون بعدا هادي غاسين 1 بلس 4x غاسين 1 بلس 4x. شنو هي هادي؟ هادي هي 1 بلس 4x على بويسونس 1 sur 2. مزيان. وديجا شفنا هادي بعدا ديجا شفنا بلي 1 بلس تي هادي شفناها في ديفلوبمون ليميتي عاوتانية على بويسونس الفا، وقلنا بلي كيل كو سوا الفا ابارتين ا ار ايكال 1 بلس الفا فوا تي بلس الفا فوا الفا موان زان تي كاري sur 2 فاكتوريال بلس حتى الفا فوا الفا موان زان فوا الفا موان 2 فوا حتى الفا موان ان بلس 1
fois x à la puissance t à la puissance n sur n factoriel plus le reste اللي هي x à la puissance ما رانيش عارف مالي مع هاد x t à la puissance n fois epsilon de t. هادي ديجا شفناها متفقين. دابا غادي نجي هادي غادي نطبق هادي. شوفوا اون بوز تي هي 4x تي هي 4x اي الفا هي 1 sur 2 الفا هي 1 دوميل. اوكي دابا غادي نجي نعوض. ملي غادي نعوض هنا غتولي عندي هي 1 بليس 4x à la puissance 1 sur 2 égale. شوفوا عوضوا هنا فين 1 بلس الفا هي 1 sur 2 تي هي 4x ولكن اتونسيون حداو الاوردر راني خدام في الاوردر 3 بلس الفا هي 1 sur 2 fois 1 sur 2 moins 1 fois هادي هي 4x à la puissance 2 sur 2 factoriel. هنا اتونسيون وحداو الاوردر بلس واش غادي نزيد مازال غادي نزيد بلس الفا 1 sur 2 غادي نعوض دابا هنا 1 sur 2 moins 1 fois 1 sur 2 moins 2 fois 4x à la puissance 3 sur 3 factoriel. آخر حاجة هي لوغيس بلس x à la puissance 3 epsilon de x. هادي إيكال غادي نحسب هي 1 4 sur 2 هي بلس 2x هي moins 2 moins 2x carré. نحسب عاوتاني هادي هي 1 sur 2 fois 1 sur 2 moins 1 fois 1 sur 2 et on fait 1 sur 2 1 sur 2 moins 1 fois 1 sur 2 moins 2 fois 4 à la puissance 3 sur 3 factoriel il y a 4 هذه plus 4 x à la puissance 3 plus le reste x à la puissance 3 fois epsilon de x. يعني شوفوا هذه هي هذه دابا غادي نعوض إيكال هي 1 plus 2x moins 2x carré plus 4x à la puissance 3 plus le reste x à la puissance 3 fois epsilon de x. هادي عاوتاني نديروها للكادر دابا غادي نشوف هادي 1 بلس 6x à la puissance 2 بنفس الطريقة. بنفس الطريقة بعدا غادي نطبق هادي غادي نحط شوفوا بالنسبة ل غاسين 1 بلس 6x كاري إيكال كوا هي 1 بلس 6x كاري à la puissance 1 sur 2 متفقين. هنا غادي نحط اون بوز تي هي 6x كاري اي الفا ايكال 1 sur 2 غادي نعوضها في هادي يعني تولي 1 بلس 6x كاري 1 sur 2 ايكال فين ما كانت شي تي غادي نعوضها ب 6x كاري يعني 1 بلس الفا هي 1 sur 2 الفا هي 1 sur 2 فوا تي هي 6x كاري بلس هنا بلا ما نزيد. شوفوا علاش
شوفوا تي على بويسونس 2 إلا عوض هاد تي غادي نعوض تي. شوفوا نعوض تي، نعوض هاد 6 إكس كاري كاري، هاد كاري مع كاري تعطينا 4 حيت هادشي إكس على بويسونس 2 على بويسونس 2 تعطينا إكس على بويسونس 4. غادي يكون فايت الأوردر. إلا فوا نفوت الأوردر حبس، يعني بلا ما نكتبوها. بليس لو ريست اللي هي إكس على بويسونس 3 إبسلون دو إكس. هادي إيكال 1 بليس 6 سيغ 2 3 إكس على بويسونس 2 بليس إكس على بويسونس 3 فوا إبسلون دو إكس. دابا غادي نشد هادي هي هادي هي 1 بليس 3 إكس كاري بليس لو ريست هي إكس على بويسونس 3 فوا إبسلون دو إكس. دابا غادي نعوضو غادي نشد لا فونكسيون اللي عندي جوج إكس كاري موان راسين ديال 1 بليس 4 إكس موان راسين ديال 1 بليس 6 إكس كاري. هادي إيكال 2 هي هادي إيكال 2 بليس 2 إكس بليس إكس كاري بليس إكس على بويسونس 3 سور 3. بلا ما نكتب لوغيس، لوغيس نكتبو غير مرة وحدة. موا عندي موا هادي هي موا نزا موا 2 إكس بليس 2 إكس كاري موا 4 إكس على بويسونس 3. موا هادي عاوتانيا يعني موا نزا موا 3 إكس كاري موا إكس صافي ندير بليس لو ريست اللي هي إكس على بويسونس 3 فوا إبسلون دو إكس إيكال. شوفوا هادي غتسامبليفي مع هادي. عندي موان زا هي موان زا هي موان 2 مع هاد 2 مشات. عندي هنا بليس 2 إكس موان 2 إكس أييه. عندي هنا شوفوا عندي إكس على بويسونس 2 مع 2 على بويسونس إكس 2 إكس كاري هي 3 مع 3 مشات. وفي التالي شنو بقى؟ بقات إكس على بويسونس 3 سور 3. هنا بقات لي هادي موا 4 إكس على بويسونس 3 بليس لو ريست اللي هي إكس على بويسونس 3 فوا إبسلون دو إكس إيكال. شنو هي هادي إيكال كوا؟ غنحسبوها 1 سور 3 موان 4 moins égale moins 11 sur 3 x à la puissance 3 plus le reste et x à la puissance 3 fois epsilon de x. Alors simplifier la fonction équivalente هذه وفوازيناج زيرو هي هذه. الو غادي نسمي هذه الفونكسيون سميها اف دو اكس. هي ما يكتب سميها اف دو اكس. اف دو اكس راه ايكيفالونت مع موان 11 sur 3 x à la puissance 3 au voisinage 0. لو ريست كتمشي للزيرو لونسكو x طون فيغا زيرو. نشوفو لا دوزيام. هنا عاوتاني نفس الشيء غادي نديتيرمينيو لا فونكسيون ايكيفالونت لهاد الفونكسيون. راسين x كاري بلس 1 موان 2 racine x à la puissance racine d'autre 3 x à la puissance 3 plus x plus racine d'autre 4 x à la puissance 4 plus x carré. هنا au voisinage plus l'infini. مزيان
وديجا هضرنا بنفس لا ميثود اللي درت لهادي، غادي نشد هاد لا فونكسيون كامله ندير لي ديفلوبمون ليميتي وفوازيناج بليس لانفيني. متفقين؟ وبقات ليا في اللوردر، يعني اش من اللوردر غادي نخدم، غادي نشوفو اللوردر دابا. بعد شنو هي؟ نسميه واحد اف دو اكس. هادي اف دو اكس ايكال كوا؟ هي غاسين اكس كاري بليس 1 موان 2 غاسين دوردر 3 x à la puissance 3 plus x plus racine d'ordre 4 x à la puissance 4 plus x carré. شوفوا هنا إلا عملت بإكس كاري مع غاسين غتمشي، غتبقى ليا إكس غاسين ديال 1 بليس 1 سور إكس كاري. متفقين؟ موان 2 تعاطي هنا نفس الشيء، إكس على بويسونس 3 غادي تخرج تولي هي غاسين 1 غاسين دوردر 3 عندي هنا 1 بليس 1 سور إكس كاري بليس هادي تخرج إكس غاسين كاري غاسين دوردر 4 1 بليس 1 سور إكس كاري. مزيان؟ إلا لاحظنا غادي نلقاو هادي هي هادي. مزيان؟ دابا شنو غادي ندير؟ هنا ما درت والو إلى حد الساعة، ما درت والو. دابا بغيت ندير ديفلوبمون ليميتي لهاد الفونكسيون وفوازيناج بليس لانفيني. وحنا كنعرفو بلي بليس لانفيني خصنا نحطو واحد شوجمون دو فاريابل اون بوز. داك شوجمون دو فاريابل هو هذا، ديما كيتحط هو هذا سي ايكال 1 سور اكس ايكيفو. شنو كتعني هادي؟ ان اكس ايكال 1 سور تي lorsque x tend vers plus l'infini équivaut. يعني إذا كانت تي كتون vers plus l'infini راه تي تون vers زيرو، فبالتالي خصني نحط ديفلوبمون ليميتي فوازيناج زيرو. مزيان؟ علاش نجي نعوض نجي لا فونكسيون اف دو اكس. اف دو اكس شنو هي؟ اف دو اكس هي 1 سور تي ايكال. بعد هنا شوفوا عندي اكس نعمل بهاد اكس تولي هي 1 سور تي. هنا غاسين تبقى غاسين 1 بليس تي كاري موان 2. هنا غاسين دوردر 3 1 بليس تي كاري بليس هادي غاسين دوردر 4 1 بليس تي كاري. مزيان؟ هنا خصني ندير لي ديفلوبمون ليميتي لهاد لا فونكسيون، ياك؟ ندير لي ديفلوبمون ليميتي ديال هاد لا فونكسيون ا لوردر وبعد فوازيناج زيرو، ولكن خصني اللوردر. ورانيش عارف اللوردر. شنو كنديرو في اللوردر؟ شوفوا اكبر بويسونس نزيد عليه واحد هو تي كاري. انا اكبر بويسونس هو تي كاري. تي كاري 2 بليس 1 هي 3، يعني ندير ديفلوبمون ليميتي ا لوردر 3 فوازيناج زيرو ديال اف 1 سور تي. باش نشد هاد لا فونكسيون كامله وندير ليه ديريفي ا لوردر 3 راه بزاف. يعني شنو غادي ندير؟ نشد هادي نخدم على هادي ونخدم على هادي. متفقين؟ نحيدو علينا هادي. وحنا ديجا شنو شفنا هاد ديفلوبمون ليميتي وفوازيناج ا زيرو. شفنا بلي 1 بليس اكس على بويسونس الفا، وقلنا كيلكو سوا الفا هي 1 بليس الفا فوا اكس بليس الفا فوا الفا موان زان فوا اكس كاري سور 2 فاكتوريال بليس حتى المهم بلا ما نزيد. شفنا هادي. متفقين؟ داكشي اللي غادي ندير هنا شدو معايا هادي، عندي 1 بليس تي كاري
شنو هي هذه؟ هي 1 بليس تي كاري على بويسونس 1 سور 2 ايكال هذه بحال تي كاري غادي نعوض بلاص ديال اكس تولي هي 1 بليس الفا هي 1 سور 2 فوا اكس هي تي كاري بليس الفا فوا الفا موان زا غادي نحسبوها. هنا اتونسيون شوفوا عندي تي كاري ملي غادي نجي نعوض هنا في تي كاري هنا مع هاد تي كاري مع هاد كاري هي تي لا بويسونس 4 حبسوا حيتاش حنا خدامين بغينا نديفلوبو ليميتي ديال لا فونكسيون اف الوردر 3 يعني بلا ما نكتبوها بليس لو ريست صافي. لو ريست اللي هي تي على بويسونس 3 ابسلون دو اي تي. انا ساليت مع هادي اجيو مع عندي مع هادي عاوتاني شنو هي 1 بليس هادي هي 1 بليس تي على بويسونس 3 لا على بويسونس 2 1 سور 3 ايكال نفس الشيء غادي نعوض في ديك لا فورميل هي 1 بليس الفا هي 1 سور 3 تي كاري نفس الشيء بليس تي على بويسونس 3 ابسلون دو تي. نشدو هادي عاوتاني شنو هي 1 بليس تي كاري على بويسونس 1 سور 4 ايكال 1 بليس 1 سور 4 تي كاري بليس لو ريست اللي هي تي على بويسونس 3 ابسلون دو تي. مزيان دابا هادي نشد هادي شنو هي بعدا ندير موان 2 نقدر هنا نضرب في موان 2 المهم ماشي مشكل. شوفوا اف 2 1 سور تي ايكال 1 سور تي شنو هي هذه؟ هي 1 بليس تي كاري سور 2 موان 2 في هذه يعني موان 2 سور 3 تي كاري بليس هذه هي يعني بليس 1 بليس 1 سور 4 تي على بويسونس 2 بليس لو ريست هي تي على بويسونس 3 ابسلون دو تي. مزيان دابا غادي نسامبليفي عندي 1 سور تي شوفوا عندي 1 بليس 1 إيكال 2 مع هاد موان 2 غتمشي هي هادي بليس هادي مع هادي بقات لينا غادي نحسبو هاد اللي فيهم كاري عندي 1 سور 2 هادي موان هادي سور 3 موان 2 سور 3 بليس 1 سور 4 égale 1 sur 12 1 sur 12 تي كاري بليس في الداخل عندي بليس تي على بويسونس 3 فوا ابسلون دو تي. هادي شنو؟ هادي هي 1 sur 12 فوا تي بليس تي كاري دو تي. هادي هي ديفلوبمون ليميتي ديال لا فونكسيون اف 1 sur تي. دابا غادي نشد هادي نعوضها هنا نحيدو من هادي دابا شنو غادي ندير؟ يعني يلاه درنا هادي ديفلوبو ليميتي ديال لا فونكسيون على اوردر 3 او فوازيناج 0. شنو هي اف دو 1 سور تي؟ حطينا 1 سور تي هي اكس يعني اف دو اكس ايكال اف دو اكس ايكال 1 سور 12 اكس حيتاش تي حطيناها هي 1 سور اكس غير عوضت بليس
1 sur x carré epsilon 1 sur x. ما درتوها لك غير عوضت صافي. الوغ لا فونكسيون اف دو اكس اصلا حطيت لكم لا فونكسيون دو اف دو اكس هي هذه. دونك هاد لا فونكسيون اف دو اكس يعني ماشي مشكل غادي نعاودو نكتبوها. راسين ديال اكس كاري بلس 1 موان 2 راسين كاري اكس. هنا ندير 3 هنا 3 اكس على بويسونس 3 بلس اكس بلس هنا ندير 4 اكس على بويسونس 4 بلس اكس على بويسونس 2. هادي ايكيفالونت مع هادي هي 1 sur 2 x voisinage بلس لانفيني. شوفوا هاد لا فونكسيون الا جيتو تحسبوا الليميت طومبيو بلس لانفيني غتلقاو فيه المشكل. حيتاش علاش؟ حيتاش هنا غادي تعطيكم بلس لانفيني مع هادي تعطيكم موان لانفيني بلس لانفيني موان لانفيني سوفهم انديتيرميني ما يمكنش. دونك باش تحسبوا الليميت ديالها فوازيناج بلس لانفيني يعني يكفي تحسبوا غير الليميت ديال هادي. يعني مثلا دير ليميت اكس طون فيغ بلس لانفيني. اصلا هادي ديجا حطيتها هي اف دو اكس هي ديال اف دو اكس راه هي نيت ليميت اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال هادي هي 1 sur 2 x égale à 0. اوكي. المهم هادي هي لا فونكسيون ايكيفالونت ديال هاد الفونكسيون هي 1 sur 2 x voisinage بلس لانفيني.